L'équipe، فطور تاعنا تاع اليوم اندومي، فطور تاع ماكله تاع برا. حاليا نذوقوا الاندومي ونذوقوا واش عندنا الفطور تاع الدار ونشوفوا شكون خير، est-ce que الاندومي ولا الفطور تاع الدار. ياكلوا. L'équipe، قبل ما نعطيكم التقييم، على بالي بلي طولت بزاف ما عطيت لكمش فيديو، تما سامحوني. وراهي جاية باذن الله عفسه بزاف قويه، راهي جاية بزاف قوية بزاف، تما ديروا like و abonner، راهي جاية بزاف قوية. L'équipe، اندومي بزاف بنين، بزاف بنين شريكي، ما يتوصلش البنه تاعو. OK l'équipe، بحال اللي عندنا وقت الحليب، عندنا دركا مع الحليب كروكي. كروكي l'équipe اصلو جزيري، ما تقوليش اصلو اندلسي ولا. حاليا l'équipe راح نجرب الكروكي ونقيم. شوف، هو بنين بصح ما نبغيش النوع هذا تاع الكاطو. دوكا نروحو للفقرة الاجنبية، تلاقاو ثم. Bon l'équipe، في الماكلة تاع الفقرة تاع برا كليت كرواسون وراح لي التصوير، ما فهمتش علاش راحوا لي زوج تصويرات، ما فهمتش علاش. المهم كرواسون لكن بكون تخيروني بالكرواسون وكروكي، خير كرواسون باش نكونوا متفاهمين. So نروح الفقرة اللي بعدها، العشاء. العشاء اللي مهم جدا. فيها داخل كاين تيكا والبطاطا، بزاف بنين، بزاف بنين. العشاء تاع اليوم بزاف بنين. OK l'équipe، نروحو للعشاء تاع الماكلة تاع الدار ولا الماكلة الشعبية. كيف هذه خطرة النقطة راحت للطعام. طعام بزاف بنين، ما يتكومباراش كاع قدام داك ال mélange. صح ال mélange كان بنين وشباب، بصح طعام هارب بزاف عليه.